4 مدرسين عم يدرسون، وعدد الطلاب 54 طفل. فئة أولى وفئة ثانية. رسم الاشتراك 2000 كل طالب. هاي الروضة بتابعة لغويران، منطقة غويران. عم نعطيهم حروف وأرقام، وفي عنا وسائل تعليمية مو كتير، يعني التربية كمان عم تساعدنا. وهلا في عنا غرفة ألعاب كمان، باليوم ساعة الأطفال يطلعون على الغرفة.